حاجات ما تعرفهاش عن مسلسل اللي انا عايش في جلباب ابي. دور عبد الغفور البرعي كان هيعمله الفنان محمود عبد العزيز الله يرحمه، ودور فاطمه كانت هتعمله يسرا. بس المؤلف مصطفى محرم اللي كتب سيناريو المسلسل كان شايف معالي زايد افضل لدور فاطمه، ولكن المخرج احمد توفيق اختار عبله كامل، ومحمود عبد العزيز اعتذر عن دور عبد الغفور، والدور راح في الاخر للفنان نور الشريف. والفنان حسن حسني كان هيعمل دور المعلم سردينه، ولكنه رفض الدور لان الاجر كان قليل. والفنان عبد الرحمن ابو زهره الله يرحمه قال ان الدور اتعرض على ناس كتير ورفضوه وندموا بعد ما المسلسل ما اتعرض. وبعدين رفضوا جميع النجوم، كل اللي اعتذروا ندموا. وتكلفة المسلسل كانت 1,000,000 جنيه، ودور عبد الوهاب كان هيعمله خالد النبوي، وفعلا المخرج بعت له 7 حلقات عشان يقراهم، ولكنه رفض الدور، والدور راح في الاخر للفنان محمد رياض، وكان اجره في المسلسل حوالي 6000 جنيه. ومنال سلامه قبل ما تعمل دور نفيسه كانت هتعمل دور بهيره، ودورها اتغير لانها حملت في بدايه التصوير، فدور نوفا كان فيه جزء كبير وهي حامل، فكان انسب ليها. ديكور الوكاله اتبنى في مزرعه فراخ في شبرمان، لان اسعار الاستوديوهات وقتها كانت عاليه. فاحنا كنا بنصور في مزرعه، يعني هما كانت مزرعه فراخ، خرجوا الفراخ ودخلونا. وفي النهاية المسلسل ده من أكتر المسلسلات اللي عايشة معانا لحد النهاردة. المسلسل عدى عليه 30 سنة، بس الفرجة عليه ما يتملش منها. شكرا لكل اللي شارك في العمل الجميل ده، وربنا يرحم كل اللي توفى منه.